مرحبا الناس الكل في قناتنا على اليوتيوب. فضيحة جديدة، سمير اللوافي يكشف عن اسم فنانة مشهورة تدير صفحة معروفة على انستغرام والفيسبوك مختصة في الثلب ولا سخرية. اكيد هي صفحة المدام اللي نحكيو عليها. الصفحة هذه اكتب سمير الوافي، صفحة معروفة في انستغرام وفيسبوك مختصة في الثلب والسخرية والتهكم على المعروفين بطريقة مقرفة ومنحطة. عندي مدة نحاول نعرف شكون وراها قبل ما نقدم بها قضية، وبعد مجهود وبحث وعلاقات وأصدقاء مهمين وتسجيلات واستقصاء وأدلة، تصدمت بمعرفة الفنانة المعروفة اللي وراها. ما تجي البال حتى واحد وما يتوقع حتى حد اللي هي ورا الخنار هذا الكل. فنانة عاملة روحها في الواقع عويقلة وحدها حد روحها ومسالمة، وفي الافتراضي عندها شخصية أخرى خبيثة ومؤذية وعدوانية، تنتهك في الأعراض وتبربش في خصوصية الناس من زملاء وغيرهم بهوية مزيفة واسم وهمي. ووصلت طلبت من واحدة من أقرب المقربين ليا إنها تعطيها تفاصيل خصوصية ومعلومات على حياتي الشخصية باش تستهدفني، وفشلت في هذا لأني تعلمت نغربل علاقاتي ونتجنب ونتفادى الغدارين اللي يخونوا العشرة والماء والملح، وطبعا فما شكون وراها. الحصيل ما كتبت هذا إلا بالأدلة والبراهين ولا تفاصيل، وقريب قضية ثلب وقذف وتشهير ضد هذه الفنانة أو الشيطان المتنكر في هيئة ملك. وبعدها ربما تو نكشف لكم معلومات صادمة على الفنانة المعروفة هذه باش كل متضرر يرفع قضية ضدها وياخو حقه منها.